السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. جيتكم بوصفة الكارانطيطة بزاف هايلة، تجي كيما تاع المحلات. تبعوا معايا واش فيها واش نسحقو. نسحقو نص paquet تاع بودرة الحميصة، نديرو شوية تاع الماء نفتحو بها هذيك البودرة، نحركوها نفتحو كامل هذيك البودرة، ومن بعد نزيدو نص كاس زيت وكاس حليب وحبة بيض، ونزيدو رشة تاع الكمون، ما نكثروش بزاف باه ما تجيناش مرة، ونزيدو مغرفة تاع الملح ومغرفة تاع الخمارة، ونخلطوهم كامل مع بعض. ولا هنا كنت خلطتهم، راني نزيد نكمل في هذيك الريتله تاع الماء ونواصل التحريك، نخلطهم كامل حتى يتساجموا. Bon هنايا نجيبو plat ندهنوه بالزيت ونفرغو هذاك الخليط. بعد ما نفرغوه ونديروه في الكوشة ولا four واش عندك. كاينه ملاحظة برك، ما تشعليش ال four تاعك ولا الكوشة من الفوق ومن التحت، اشعليها من الفوق برك، parce que هذاك الخليط بالخف يدير طبقه من التحت، يعني احنا نشعلو له من الفوق برك. وكي تكون ربع ساعة من اللي دخلتيها ال four عاودي تجبديها وخلطيها وعاودي رديها تتحمر، وبقاي شعلت لها من الفوق برك. طيب هايلة وما ديرش هذيك الطبقة التحتانيه، وطيب حميمره من الفوق كيما تاع المحلات. وبعد ما درت كارانطيطه طيب رحت directement بديت في شغلي مع النشاط والحيوية. ولا هنايا بديت نبلاصي في الحوايج، كان عندي يومين ما غسلتهمش تلايمولي. راكم تعرفوا مع دراري اللي كل يوم يبدلوا، منين داك تلقاي روحك 3 لبسات 4 في النهار. مع كنت نحيت les housses تاع البونك و les ors تاع التواقي، من صبت روحي عمرت سله. راكم تعرفوا غير الشغل اللي ما يخلصش. وهذا live نستعمله بزاف، خرج عليا. كنت نستعمل مقبل هذاك السائل تاع الريتلا، بصح ما يشدليش نهائيا الرغوه، يدير الرغوه بصح ما يخرج الحوايج. بصح هذا live ça va الحمد لله، يرغوي ويخرج. والبيوضه نستعمل واحد اخر، ما نستعملش هذا نستعمل به les couleurs برك. المهم ريقليت الماشينه تاعي دارت، وهكذا كنت تهنيت من الحوايج والفطور و même temps بقالي غير حاشاكم تسياق برك ونكمل. هكذا كنت رفدت كامل الدنيا وفتحت التواقي به يتهواو، تتهوى الدار كامل. هنا كنت رميت الماء رغاوي، رغويت الدنيا فحفحتها الله الله بالصانيبو جافيل، خلطتها كما كنتم تشوفوا هكذا، سيقتها كامل جبدتها. راكم تعرفوا مع الشتا هذه اللي جازت غملنا، والله غير غملنا. كان عندي يومين ما سيقتش، هيا قلت اليوم علاش لا ما نفتحش وما نرميش الماء نلغوي الدنيا. سيقتها كامل وجبدت نقيت، رفدت les tapis تاع الكوزينة تاع salle de bain toilette كامل، غسلتهم رغويتهم. صبحت الحالة مشمسه، ومن بعد دار الحال كي بديت نغسل في les tapis حكمتني الشتا في فيروندا. هكذا غسلت كامل نقيت دنتي. ايبان كي طاحت الشتا كنت نقيت الدنيا. كما قلت لكم. المهم وين كنا؟ هاي بدات تتلف، زعما قلت بديت نوالف، معليش نروحو غير بالعقل. المهم الانسان كي ينقي دارو النفسية تاعو ترتاح. والله منين داك نكون كارهه عيانه dégoûtée، كي نوض لل ménage وندير changement في الشنابر ونقي، والله يا خياتي صدقوني غير نرتاح psychiquement. كي ندخل ونشوف داري تبدلت، نشوفها نقية، نحس روحي مرتاحة. هذه هي كما قال لك ناس زمان، مزينو نقاكم يبقى. والحمد لله، ان شاء الله ربي يعطينا صحيحتنا باش نقوموا ديارنا ونقوموا ولادنا، هذاك هو الصح. واش نديرو؟ courage برك وربي يقدرنا ان شاء الله. ولا هنا كان ما بقاليش بزاف ونكمل هكذا باش ما يغلبنيش الشغل، لازم ننظم وقتي. نهار نسيق كامل البيوت وال couloir، ونهار واحد اخر نسيق الدروج الكراج، هكذا ما نعياش وداري تبقى toujours نقية. المهم خياتي، في la vidéo تاع اليوم راني بدلت لكم شوية la routine، دخلت لكم ménage مع الطياب مع القصرة هكذا باش ما نملوش. قولوا لي est-ce que نبقى هكذا في هذه la routine؟ خلوا لي تعليقاتكم، قولوا لي رايكم في التعليقات، ما تنسونيش ب les j'aime ودعموني خياتي حبابي الناس الزينة. رانا وصلنا لاخر فيديو. كانت هذه الوصفة تاع الكرانطيطة بزاف بنينة، نتمنى تجربوها، يعني والله ما تندموا عليها، صدقوني غير جات بنينة هايلة هذه الوصفة. موالفة نجرب وصفات أخرى، بصح هذه الوصفة جاتني بنينة بزاف. واش نقول لكم خياتي، كانت هذه وصفة تاع نهار اليوم لأم برهان، ان شاء الله تكون عجبتكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتيكم، سلام.